بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الباب الثاني في المضاعف والمضاعف من ضاعف الشيء إذا زاد عليه فجعله 2 أو أكثر. الباب الثاني من الأبواب السبعة. نعم. سميه مد به لتضاعف الحرفين فيه، وإنما قدم المضاعف وإنما قدم المضاعف على المهمول لقربه من الصحيح بسبب قلة التغيير. إذ إبدال الياء من أحد حرفي التضعيف في مواضع مخصوصة وخلاف تسليم الهمزة فإنها في مواضع كثيرة. هي مضاعف لا يكون أن الحرف يغير عملت يهجن قلال همزن مليت بتاعي يبزان همزن مليا يبزان ممكن كم مؤتلف شنو؟ أصلا مضاعف ثلاثي رباعي سندم لا يجنا ولذلك جعل بعضهم الهمزة من حروف الإلة وترك تعريفه اعتمادا على انفهامه من تأليف الصحيح أو من اسمه اللغوي، وخص بالبحث المضاعف الثلاثي. إذ لا بحث ولا أحكام للمضاعف الرباعي لعدم تجاور الحرفين المتجانسين فيه. تجاور كل شيء زلزل بالله لا مثلا فاصل الله وسوسة تجاور أنت قربتهم الثلاثي لما تقربتوا مد مثله رد هذا اللي تقرب تركوا إذا قام تركوا وسوسة زلزل جنب كله متجاور كلمة فاصل الله. وهو ما يكون فاؤه ولامه الأولى من جنس واحد. أيوة. وكذلك عينه ولامه الثانية من جنس واحد له زلزل. نعم. ويقال له أي المضاعف الثلاثي الأصم. ويقال له مرحبا الأصم، وهو في اللغة من ليس مسكوت خفي لشدته. شدة سلالة أي تحقق الشدة فيه بواسطة الإدغام. بايفون في إدغام قبل مضاعف ما يسمونه ثلاثي فيحتاج إلى الجهر والتكرير كما لا يحتاج من لا يسمعه الصوت الخفي إليها يقال حاجر. كما يحتاجونهن عين غلط هلم كما يحتاج يوقن كما يحتاج من لا يسمع الصوت الخفي إليها يقال إليهما هو لسه يفلقها من دين يفلقوا ما تبقى مكرر ما يسمى سوكو تبقى أبو منظر ما دقاقنا يفلقوا حجر أصم أي صلب ما لنا على اللودين قتكم ولا يقال له صحيح مع أن شيئا من حروف ليس من حروف الإلة ولا همزة. لا لصيرورية أحد حرف إلة في بعد المواضع. نحو تقبل بهذه أصله تقبض قلبت الضاد الآخرة ياء ويجئ تمامه في بحث الإبدال إن شاء الله تعالى قبل الإبدال وهو أي المضاعف يجيء من 3 أبواب. أيوة. سماعين وهن دائم الأبواب من فعل يفعل باب الأول بفتح العين في الماضي وضمها في الغابر. نحو توقع دائم الأول توقع له عندي. نحو سر يسر عندما تقول أصله ما سرر يسرر ما لنا فعل يفعل أدلة. ولم يراء الترتيب في ذكر أمثلة الأبواب الثلاثة هنا حيث قدم ما عين مضارعه مذموم نظرا إلى تقوية باب آخر يشاركه في ضمن عين مضارع وإن كان بخلاف أخويه يدلل. ومن فعل يفعل بفتح العين باب السعين وكسرها في الغابر نحو فر يفر. نعم. عندما تقول فرارا وعدل تجاوز الله إدغام تدرج. ومن فإلى يفعل بكسر العين في الماضي وفتحها فإلى يفعل باب الربع منه عضيض يعض ظالم ويوم يعض الظالم حض يعضنا عضيض يعض ظالم عدوا عليها بالنواجذ عمرو كلمته عدوا
ولا يجيء المضاف بباب فعل يفعل بضم الأيدي باب الخامس إلا بجيئا قليلا نحو حب يحب حبب يحبون يباله فهو حبيب ولب يلب فهو لبيب هم فطن يفطن فهو فطين الذي هم حبب يحبب فهو حبيب ግን ይሄ ቀላል ነው ባበ ኸሚስ መሆኑ በጣም ይቀላል ናዲር ነው እንደውም ናዲር ነው ማለት ነው ላይ ቀሱ አለህ ማለት ነው ላይ ቀሱ አለህ የበዛ ነገር ነው አቂያስ የሚደረግ እንትና ابن كمال ባሻ የተቃወሙ ነው ይሄን ፈው ሐቢብ ያለው بمعنى المحبوب ነው ሶስት ባይ መጣል ያለው الهجومين باب الثاني እኮ አይ ይሄ ለደቂቃ አይደ ነው ረሱ ሐቢብ ያለው بمعنى محبوب እስከሆነ ድረስ بهذا الباب يليم فعيل بمعنى مفعول فعيل بمعنى مفعول يكون وهنا بهذا الباب يليم بالتالي ضعيف ነው مستعلي ولو ينسون حبيب بمعنى محبوب ነው حبيب كل معنى محبوب نقول حبيب بمعنى محبوب ይሄን ቃል ለሙዘከር ለሙአነስ ነው በዚህ ቃል ላይ አንድ ሐዲስ መጥቶ ሐቢቡን በጀሃነም እሳት መሰወር የፈለገ ይሰውርልህ የሚለው ይዘው ሸኽ አልባኒ ከባቢ ጌጥ ሁሉ ሙሐረም ነው የሚለው እንተልቻሉ ለምን ሐቢብ بمعنى محبوب ነው بالتالي محبوب እንደምታውቀው ለሙዘከር ለሙአነስ ነው አይዮ እና ይሄንን ደሊል አድርገው በዚህ ላይም እንጽፋለን ሐቢብ የሚለው ቃል መጥቶ بمعنى محبوب ነው እያለን ግን بمعنى حاب ነው አሁን فلان حبيب فلان ብለው ብትናገሩ مثلا መተኛ ሐቢባችን ናቸው እና محبوባችን ናቸው ምን ችግር የለም እንዴ የሰው ወድና አንልም فلان حبيبي ነው ብትሉ እንኳን አሁን وحبه ነው ማለት محبوب ነው እንጂ محب ነው በሚል ማዕና አይደለም የምናስበው ግን ያንን ይሆንበትም ማለት مفعول ويهرر حبيبتي አልኩ ያ እንትን ያረጉት ነው እንደሚታወቀው حبيبي حبيبته ወደ መስጊድ حبيبتي ማለት في هذا ايوه ግን في هذا المحل እንትን እያለ ማሻማ እያለ እንትን አትሉ استعمال ተርጉም ይሄን አሁን ሙአሊፉ በእንትን ነው በዚህኛው እንትን ብለው ነው እንጂ በሐቡ ያደረጉት ነው ለስመ ፋይል ከሆነ አስለን ተስሪፍ ላይ فهو የሚሉት እኮ እንትን ነው فهو ካሉ ለስመ ፋይል ነው ዛከ ካሉ መፍዑል ይሄ ነው እስላሃቸው ላይ የሚታየው አሁን በኢብኑ ከማል ባልኩም በሶስቱም ባብ ማስይል ያስኬዳል ያሉ ነው ያ ከሆነ ከባብ ውጭ ሆነው وحين إذن قالوا ما تكاله جاز فتح الحاء وضمها في الماضي وفي الصحة قولهم حب بفلان حب بفلان قال فالراء معناه حب بدون لب يلب لب بيلبو كلهن باب الخمسة دلة يا سلام فهو الذي بهون من قدام هيا ولم يذكر المضاعف الحمد لله ليلኛ ምን ማለት قاعده ምንድነው مضاعف من الباب الثالث والسادس ይመጣል مضاعف من الباب الثالث والسادس ይመጣል دوما ابدا አይመጣም አሁን በኻሚስና ራብዒ ባለው በዚህኛው ከሄድን ግን ይመጣ ነው ማለት ነው በእነዚህ ባቦች የሆነ በካማል ባመጡት ባቦች ያን ቆርገው ያለ ነው ولم يذكر المضارعات في الوزن لعدم دخوله في التمييز ابن كمال ماشي من ነው ابن كمال ባሻ ቆያል ባበሳኒና በበራሪ ነው አይደል እንዴ ከዛ ጨምሮ ባበ ኻሚስ አመጡ እኛ አሁን በቋሚነት እንደማይገበያየን ያለ ማን ላይ ነው ባበስ ሳሊስና ሳዲስ አስለን የለም አያ
ولم يذكر المضارع في الوزن لعدم دخوله في التميز عن فعال يفعل بفتح العين في الماضي وضم العين في الغائب، وإنما ذكر في الوزن تبعا لسائر الأبواب. وقوله حبيب ولبيب لإثبات أن حب ولب من فعل بالضم. فعل فعل نوع عندك بفعل فعل نوع غالب. جمل جميل كل منه جمل فهو جميل. فاطمة فاطين أكو مثلا أتناقل من دينه تميز الله ينفع عليه فعلا من اللي يبث نقل أتناقل منه. وأن حب أصله حبوبا ولب أصله لبوبا بضم العين فيهما لأن مجيء فعيل من غيره قليل. أيوة كباب الخامس. أيوة وألم من سكوته أنفع عليه فعلوا باب الثالث مالنا، وأنفع إليه فعلوا باب الثاني فإليه فعلوا باب الخامس باب السادس. أيه ما نكرر باب الثالثنا باب السادس يجب أن المضاعف لا يجب منهم أصلا مرتك ظلما ديكن كل زم التوالي أن المضاعف لا يجب منهما أصلا ثالثنا سادس مالنا هاي لأن مجيء فعيل من غير بقائه. أكو كباب فعل كونه كباب فعل وجه فعيل ممتاته يتلمدوا فعل فعيل جمول جميل سلام. أهل الزهينة فهم مثل اللباسة مالي لأن الزهينة من من اللباسة مثل المصر باب الثالث إنما باب الثالث الزهينة احتمال خلال لأنه بأن الزهينة تاجع يلكون. وإذا اجتمع فيه حرفان من جنس واحد جلول جليل تلالهم عليه. وإذا اجتمع فيه حرفان من جنس واحد في الذات أو في الصفة كالجهر والحمد. هون جهر النهمز هي هون عني صفة عني ذات المجرد. أيوة كما يدل عليه قوله فيما سيأتي فيكون من جنس واحد نظرا إلى الهمسية. وقوله أي اجتمع حرفان يا جهر تقارني همسنو هون دي كهرباء مهكل مجهور مهموس على همس همسية كو همسنو يجهر تقارني كالجهر والهمس كولا حروف مجهور على مهموس على أو متقاربان في المخرج أدخل على قوله جنس واحد ميلا إلى المعنى. إذ المراد من كون الحرفين من جنس واحد كونهما متماثلين كونهما متماثلين وتقدير الكلام. وإذا اجتمع حرفان متماثلان في الذات أو في الصفة أو حرفان متقاربان لأنه أقام الحد مقام المحدود أقام الحد مقام المحدود كسرا للمسافة. حدنا وحدود يكو حدكم محدود تايمهن بتاله حدهم قلتانه محدود تقلتهم أهون حدون قلتاون أنساتو محدود عندما تتقدر مسافة ولا مسافة تقبل ولا قال ولا ما له المرجات. أهونم يهلا أنت نديت منذ لأنه بيهون معنى قلت مهم لا أنه من معنى قلت إلا اللي قدمه لأنه أقام الحد مقام المحدود كسرا الزمل ألف اللي قلنا له مفعول لأجل يكون للمسافة. وتقدير الكلام إذا اجتمع حرفان متماثلان في الذات أو في الصفة. تقدير الكلام قالوا نسيني أنت أرارك لنجر ولنجر يبالا مثلا يوتن بالا مثلا مدن بلابنا كيوم بسابة شنببوت. وإذا اجتمع فيه حرفان من جنس واحد أو متقاربان في المخرج بلو أهون دي كان كلهم كلها تكلوا حسب اللي يبررون ملخصنهن من اللي هن وتقدير الكلام. وإذا اجتمع حرفان متماثلان في الذات فسدوت قيدوش يتمروا عمد أيوه هي تماثل من دنه يزات وإيش صفتنا
የዛት ከሆነም ማለት ነው ዳል መሰለኝ ራ ቅድም እንዳየነው መደ ሰራ የመሰለ ሲፈተሳ ከሆነ ሐምስና ጀህ የመሰለ አው ሐርፋን ሙተቃሪባን ተቃርብ ያላቸው ሐርፎች አሁን ዳልና ታ መሰለ ዳልና ታ ተቃርባላችሁ ወደ ጣኢፋ አይደል አሁን ታእና ጣ ተቃርባላችሁ አይደል ታእና ጣ ወደ ጣኢፋ ና يدغم الأول من يدغم الأول من المتماثلين أو المتقاربين في مثل الثاني أو المتقارب الثاني بعد جعل أول متقاربين في الثاني لمن أيهوت قد نوع هون تقارب سلالاتشو زم ብለን እኮ ታእና ጧ ተቃርባላቸው ታኡ ሂዶ ጧው ላይ ይግባ ይባላል ተቃርብ ከመጣ በኋላ ወደ ተማስል እንስደዋለን ምን እናደርጋለን ታኡ ጧ መሆን አለበት የመጀመሪያው ሁለተኛው አዎ በጭራሽ መገባት አይችልም እንግዲህ ሁለተኛው ግን አይሆንም እንዴ ሁለተኛው ወደ አንደኛው መስሎ ድሮ እንዴ ያንም እናደርግበት አለ አሁን አሳልፈናል በዚህ ላይ እንተለክ እንደ ነጣለመ ዘለመ ይطرد አሳልፈን ይል እንዴ አይዋ ሁለተኛው ወደ መጀመሪያ መሄድበት አለ የማይቻለው ሐርፍ الصفير ሲሆን እንደነ ዘይ ሲል ላይ እንደማይሆን አይተናል እንትንሳ እንትን ጣጣፍ ያይዝ ደሰመጥ ወቂ ሲዳን ወዘድ ወደ ከዳለን በቂ እንትን حرف إطباق ላይ ያየመተናል يسيق للمكرر المعلوم بالوجدان وفي مثل أكرره وفي مثل أكرره من التكرار أيوة مثال المتماثلين في الذات أيوة عندنا شو من دين سلوهنا رأنا أكرر رأكن نحو مد إلى آخره أصله مدد ومثال المتماثلين في الصفة يجوز إن شاء الله تعالى في بحث إدغام تام الافتعال باب الافتعال حرف إطباق لا يمتو حرف إطباق إنه طاط افتعال وديس لا يبوط بكي في الدان والسد والذكر دالا بكي ما يلو ابن والدك ولم يريده ها هنا لا حرف إطباق كو صادنا ضاد طاءنا ضانته فنسبوا هذا كاراتو لاحتياجه إلى تفصيل في بيان كونه مثلا وهذا ليس موضع التفصيل المتقاربين المتحركين نحو أخرج شطأه أهون تقاربوا جمنا شنو بإدغام الجيم في السين يتقارب الجيم وقد قرأ به أبو عمرو نقول إن حفظنا عشان بتشان من نقصه دي هون اللي بقولهم بالمذكر يحبذ نبر ومثال المتقاربين يا غيرش الله يلم እንደውም ይሄ ጅማን አሁን ብዙ የሚነሳው ኩቱቦች ምን ያለን እንጂ በደርስ መስኮ ይል ቅርአት የምናውቀው ሀታ መኖሩም አይንዛ ይባል ሲባል ሁሉ ራሱ እንት የለው እነ መሐል ሲነሱ የቅርአት ሰብዓ እንደዛ ተብሎ በደርስ ደረጃ ለኪታብ ነው ቅርአት ግን ለደርስ ሲደረጉ ተጅዳ አስለን የለም ፈግራችን አሁን ይፈልጋል تجويد اللي يسفلق شعرنا نبنبه القرآن سنجرة مرحبا ومثال المتقاربين الساكن أولهما نحو وقالت طائفة بإدغام التاء في الطاء بالاتفاق لتقارب أي هو اللون بالاتفاق أي لكم بقرأته انقدر أيه هو اللي منوها خلاف كل أن يسبه اللي قالين حتى ناشي بالاتفاق يقول رأي سبعانه 10 ما تنتظر له እዚህ ቦታ ላይ ፈክ ማድረግ አይችሉም በጭራሽ አይሆንም وقالت طائفة عربية هم قالوا بالتالي باتفاق القراء إدغام تدرجات لتقارب مخرجهما وسكون الأول تترك تموتر አሁን ታው እንግዲህ ጧ መሆን አለበት እንዴት ነው ኢድጋም ገባኝ አይዮ